السلام عليكم. أهلا بحبايبي كلهم. يا رب تكونوا كلكم بخير. الليلة بإذن الله هنحكي مع بعض ستوري جديدة وجميلة. تيجوا بقى نشوف بتاعت ايه. بس عايزة اقول لكم على حاجة، مش اي حاجة نشوفها ممكن تطلع اللي في بالنا. تعالوا نشوف. كان يا مكان في سالف الزمان، وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام، صلى الله عليه وسلم. كان في بيت جوه مزرعة، بيت شكله جميل، وفي قطة بتاعت أصحاب البيت. والمزرعة كان فيها ايه الفارم دي؟ في الفارم chickens، فراخ، and cows، بقر، and geese، أوز، وتشيكس صغيرة، كتاكيت صغننة، وحاجات جميلة خالص. وone day، في يوم من الأيام يا ولاد، a strange little creature غريب strange، وليتل كده صغنن. creature كائن صغير شكله strange كده، هو strange عليهم، غريب. runs يجري through the farm yard، يجري تجاه ايه؟ through ايه؟ وسط ايه؟ the farm yard، المزرعة الصغيرة اللي ورا ايه؟ الهاوس اللي ورا البيت. it has long legs، الكريتشر ده، الكائن ده كان عنده يا ولاد long legs، رجلين طويلة long. bright eyes، عيون ايه؟ لامعة. bright عينيه كده بتلمع بتنور. bright and a green coat، وكان في حاجة كده مغطياه لونها green أخضر. what are you؟ cluck the chickens in surprise. what are you؟ انت ايه؟ بك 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 cluck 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 بك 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 cluck the chickens، الفراخ بإيه؟ بكبكوا cluck. in surprise، في مفاجأة، هم اتفاجئوا لقوا حاجة كده ليها green coat، غطاء كده لونه أخضر، and long legs، رجليها طويلة، و bright eyes. ايه ده ايه ده ايه ده؟ الكريتشر ده عمرنا ما شفنا كريتشر كده، فاتخضوا اتفاجئوا. they were surprised. what are you؟ انت the creature، الكائن doesn't speak، ما بيتكلمش، but scuttles away، يفر بسرعة كده ايه على طول. scuttles away، يفر بسرعة منهم. the creature runs past the doorstep، the creature الكائن runs بيجري past the doorstep، بعيد عن the doorstep، بعيد عن عتبة الباب.
where the cat is snoozing. فين ما القط بياخد القيلولة بتاعته، بيخفو كده snoozing. فالكائن بيجري runs past the doorstep، بعيد عن عتبة الباب اللي عليها الكات اللي بيخفو ده، اللي سنوزنج ده. طبعا الكات بقى مرتاح على الآخر، ومفتح عين ومغمض عين، ويعني مسترخي خالص، وقاعد يعمل بقى عارفين الكات لما تبقى مبسوطة تعمل الكات purrs تعمل عارفين كده. فالكات بقى مش عايز لا يقوم ولا يجري ولا اي حاجة خالص، هو بس بيسأل بكل كده راحة what are you what are you انت with only half an eye open، بعين مفتوح، بنص عين. the creature الكائن keeps running، بيفضل يجري keeps running. the geese begin to honk loudly. honk صوت صعب جدا للجيس، فبصوت عالي جدا loudly the geese begin to honk when they see the creature، لما بيشوفوا the creature. what are you quack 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 what are you انت they hiss nastily. hiss قاعدين يبخوا البخة بتاعت الجيس nastily بطريقة مؤذية جدا. the creature الكائن picks up speed to get away from the big nasty beaks. دلوقتي الجيس الأوز ده هو قاعد يزعق بقى، بيعمل they honk، بيعملوا الصوت بتاع الجيس loudly بصوت عالي. انت مين؟ انت what are you، بطريقة مؤذية، وقاعد يبخ هس في الكريتشر، في الكائن، بيخوفوه. قام الكائن الكريتشر picks up speed بيسرع picks up speed بيسرع to get away عشان يهرب، عشان يبعد from the big nasty beaks، عشان يبعد عن البيكس، المناقير الكبيرة، البيج والناستي المؤذية، عايز يبعد. الجيس قاعد بيخوفه بالبيكس بالساوندز بتاعته، بالساوند بتاعه، قاعد يعمل هيسنج وقاعد بيهونك عليه، فهو خايف afraid وعايز to get away من البيج ناستي بيكس بتاعة الجيس. soon بعد وقت قليل the little animal الحيوان الصغير finds the vegetable patch، بيلاقي بقعة الأرض بتاعة الخضروات. مش احنا عارفين ان احنا في فارم، في مزرعة، ففي مكان لزراعة
vegetables. اسمه إيه المكان ده؟ اسمه vegetable patch. فهو الحمد لله found himself فين؟ في vegetable patch. الحمد لله يا رب. قام عمل ايه بقى؟ What does this animal do? It tucks itself. بيغطي نفسه. tucks يغطي نفسه itself. under تحت the giant leaves الأوراق الكبيرة. giant كبيرة. under تحت the giant leaves of the rhubarb plant. under ايه؟ تحت ايه؟ the giant leaves الأوراق الكبيرة of the rhubarb plant بتاعة نبات الروبارب. البلانت بتاع الايه؟ بتاع الروبارب الروند، اللي هو الليف بتاعته كبيرة والساق بتاعته لونها رد. حلو الكلام. قام بقى الانيمال الصغنن ده، الكريتشر، الكائن الصغنن ده tucks itself بيغطي نفسه under الجاينت leaves بتاعة نبات الروبارب. all the animals كل الحيوانات، الكاو جت والهن جت والتشيكس الصغننين، الكتاكيت الصغننة جت والكات جت والكيس جم. all the animals كل الانيمالز gather جمعوا around as the creature backs itself into the shade. إيه الكلام ده؟ all the animals كل الحيوانات gather around بيتجمعوا as the creature. إيه بقى؟ creature عمل إيه؟ يزنق نفسه backs itself يزنق نفسه into the shade تحت الإيه؟ الضليلة بتاعة الإيه؟ الروبارب plant. ليه طيب؟ why؟ عشان هو afraid. صح؟ afraid من كل الحاجات اللي قاعدة تزعق في وشه ايه انت ايه what are you انت ايه right. فهو مخضوض، الولد مخضوض يعني عادي جدا. the farmer's wife الزوجة بتاعة الفارمر المزارع، الوايف بتاعة الفارمر is going to make a pie. هتعمل ايه؟ باي، فطيرة. الله، بالهنا والشفا. as she bends هي جت توطي bends بتوطي to cut the fruit عشان تقطع الفاكهة. to cut ايه؟ the fruit. she gasps تشهق كده. she gasps and jumps تنط. ايه ده؟ then she smiles. then بعدها بتبتسم. she smiles. look at this little thing. يا نهار، بصوا على الحاجة الصغيرة دي. look at this little thing. she whispers. دي بقى بصوا بتتكلم ازاي وهي موطية صوتها. she whispers عشان ما تخضوش. she whispers look at this little thing. بصوا على الحاجة الصغيرة دي. it's only a hedgehog. يا نهار أبيض. a hedgehog
قنفذ. ده قنفذ بس. قنفذ. يا نهار. But he's in a bit of mess. بس هو مبهدل شوية. But لكن he is in a bit of a mess. في شوية ايه؟ بهدلة. بس هو hedgehog. قنفذ. Carefully. بالراحة. She pulls away. بتبعد عنه. بتشد منه. بتسحب منه. يعني pulls away كده بالراحة. Carefully. بالراحة. The pieces of litter. حتت القمامة. حتت الليتر that are stuck to his prickles. اللي لازقة واللي يعني ماسكة فيه. stuck فيه. لازقة فيه. ماسكة. stuck to his prickles. للشوك بتاعه. احنا عارفين ان الهيدجهوج القنفذ له ايه؟ prickles. له prickles. شوك. مش كده؟ فاللتر القمامة فين ما هو بقى ماشي كده ماشي كده في الفورم بيمسك فيه. اللتر القمامة بتمسك في الهيدجهوج في البريكلز بتاعته. فبقى الفارمر's وايف بتقول ايه؟ and that is why. وعشان كده هي طبعا بقى بتشرح. she explains to her children. هي دلوقتي بتشرح. she explains to her children. لأطفالها الحلوين. هي كان عندها أهو a girl and a boy. حلوين ولطاف ولكن كانوا بيعملوا حاجة غلط. هي بقى بتشرح لهم بقى. she explains. ايه بقى يا farmer's wife؟ بتقول لهم انتوا should never throw your litter on the floor. انتوا should never throw. ما ينفعش أبدا ترموا your litter القمامة بتاعتكم on the floor على الأرض. وتوتة توتة فرغت الحدوتة حلوة ولا ملتوتة. يا رب الليلة تكون عجبتكم ونتقابل يا رب في ستوري جاية. مع السلامة.